السلام عليكم. احنا النهارده نعمل طيارة صاروخية. بس احنا النهارده هنعمل الطيارة دي. اول حاجة نروح تانيين دي كده بالظبط اهو، بعد كده الناحية التانية بالزاوية بتاعتها برضو. بعد كده نروح جايبين الزاوية دي برضو ونروح حاطينها نفس الحكاية. بعد كده الزاوية التانية برضو هو زي ما انا عملت كده. وبعد كده نروح قلبينها كده ونروح تانيينها كده، نفردها كويس. بعد كده نروح شايفين الحتة دي كده، الحتة ديت نروح قلبينها كده اهو زي ما انا عملت. مش كده، مش كده، لا كده زي الطيارة دي كده، مش كده. شايفين اهو زي الطيارة دي بالظبط. بعد كده نقلبها، بعد كده نعمل نفس الحكاية وعلى الخط بس نفتحها نمسكها من الناحية دي اهي. خلصناها. السلام عليكم. ايه هي كمان عندها سندات نفس الحكاية، الطيارة دي كمان اهي.